السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نتمنى تكونوا بخير وفي أحسن الأحوال. اليوم راح ندير معاكم حلوة تاع سميد، الله يبارك، خفيفة وتدار في وقفة، يعني ما هي يعني ما تطلبش جهد كتير ولا تتطلب يعني مكونات بزاف. نبدأ على بركة الله. عندي زوج بيضات، فصلت البياض على الصفار. عندي 75 غرام سميد، عندي 75 غرام فرينة، وعندي 75 غرام سكر، عندي ربع خميرة تاع كاطو، فانيليا، وهادو للتزيين. واول حاجة اللي نبدا بها هي 125 غرام زبدة مع 50 غرام شوكولاتة، نحطهم على حمام مائي يذوبوا ونرجع لكم. هنا نحط قرصة ملح مع البياض ونخفقه. وطبعا البلاطو حطيت له الزبدة، دهنته بالزبده. كان نبدا نخفق البياض هو الاول، نطلعو كالثلج يعني ونكمل. نبدا بالصفار، نحطو السكر. علاه خفقت البياض هو الاول؟ باش الصفار ما يقعدليش في les fouets. نزيد شوية فانيلا. فانيلا طبعا تقدروا تحطوا تاع الغبرة، انا حطيت liquide parce que ما عنديش تاع الغبرة. دركا نخفقهم مليح حتى يرجعوا لي شوية بيض ونرجع. هنا نشوفوا كيف رجع الخليط ابيض. درك لاه نبدا نحط الزبدة اللي ذوبتها مع الشوكولا، شوفوا كيفاه. درك نبدا نحط بشوية يعني بالعقل كيما هكا، ونخلط يعني نخلط بال batteur حتى نتبدل لي اللون تاع الخليط. لهنا شوفوا الخليط كيفاه رجع. درك لهنا نرمي النواشف. هنا خلطت الدقيق والفرينه والخميره، خلطتهم مع بعضهم هكا. دوكا نرميهم، نضيفهم على الخليط هذا ونخلط. نخلطهم مليح حتى تعاود تطلق روحها العجينة يعني. نخلطهم بصح هكا لانه الغبار طلع تاع الدقيق والفرينه بهدل الدنيا. نخلطهم بصح بالمغرف كيما هكا على الاقل باش نحى شوية هذاك درك لهنايا نبدا نخلطهم بالباتور. هنا دوكا جا دور، هاكو شفتو كيفاه ولات la pâte. درك لهنا جا دور البياض اللي كنت خفقته في الاول. نبدا ندخل في العجينة تاعي حتى تطلق روحها. دوكا حتى تولي سائله يعني. حتى ندخل الكمية الاولى كاملة باه نزيد نكمل الكمية الاخرى. هاي بدات تطلق روحها، شوفوا كيفاه. شوف دوك هنا نزيد الكمية هذه اللي قعدت. نزيد نخلطو كامل حتى تتطلق لي لاباط. شوفوا كيف رجعت، شوف شوف هاي تولي سائله. هاي مع الاول تبان لكم كي شغل واعرة باش تطلق روحها وكل، بصح مع التخلاط مليح. هاي كيفاه رجعت، شوفوا كيفاه. دوكا نجيب البلاطو ونفرغها. طبعا ها البلاطو تاعنا مدهون بالزبده. درك نفرغ الخليط تاعي. ال four راهو يسخن، يعني شعلته قبيل. وطبعا كل واحد وال four تاعو، كاين four اللي يجي سخون بزاف، كاين four اللي يجي شوية. دركا هكا مباشرة على الفرن ونستناوها كي يطيب. شوفوا الله يبارك ما شاء الله كيفاه طاب. نشوفوا ما شاء الله ما شاء الله، مازال سخون. درك هنا نخليه يبرد le temps اللي نروح ندير له le glaçage باه نحطوه من الفوق هكذا. دوكا نخليه يبرد الساعة parce que سخون، ندير له glaçage ونرجع لكم. شوفوا لهنا في le glaçage عندي 3 مغارف سكر، يعني معمرين مليح، سكر طب، ومغرفه كاكاو بني، يعني ما درتش كاكاو foncé. نحط الخليط هذا لهنا، درتو بالدمه في هذه صغيرة باش يجيني ملموم، يعني ما يجيش. هنا نحط الحليب بشوية ونبدا نخفق ونشوف، نخلط كيما هكذا باش ما تطلعليش الغبرة كيما راكم تشوفوا هكا، باش ما تطلعش الغبرة. كنا نخبط directement الغبرة هذيك كل دير حاله هكذا. يعني ال glaçage يجي ساهل، يعني التزيين، وتجي حلوة. وش نقول لكم، والله ما يتشبع، لا تاي لا حليب هكذا. دركا هنا نوض البعض. هنا عيني هي ميزان، شوفوا مازال جاري. درك له نبدا السكر نزيد بالعقل الحليب هذاك، تسمعوا تشوفوا كيفاه. ما راحش ندير كاس كامل لانه السكر ليه يذوب يعني في الحليب. درك هكذا نبقى نزيد السكر بالعقل ونخفق. شوفوا هذا هو القوام اللي نحوس عليه. شوف هكذا يقطر بالعقل. كما شفتوني في الاول حطيت 4 مغارف سكر طب ومغرفه كاكاو، خلطت مليح، ومن بعد بقيت نزيد في السكر حتى نولى لي الخليط كيما هكا. glaçage ساهل ما فيه لا زيت لا والو، لانه ما نحتاجوش ماناش راح نديروه مخبز ولا. شوفوا كيف يهبط، هذا هو اللي نحوس عليه كيما هكا. الحليبه كشتونيش حطيت même pas، يعني كما نقولوها 3 مغارف ولا. شوفوا كيفاه. دوك انا نجيب الكاطو تاعي ونجي. هاو الكاطو تاعنا برد. درك هنا نفرغ الخليط، شوفوا كيفاه. نعدلو كيما هكا. صدقوني قلت لكم تجي واحد الحلوة ما شاء الله، وتخرج يعني كمية لاباس بها. نعدلو على السطح كامل، وهذا مش le glaçage يعني يبس خلاص ولا يبقى طري، على خاطر دوك يدخل في الحلوة يبقى طري، ما يبقاش يعني كما نقولوها يتقرمش يجي يابس ولا. voilà كيما هك، هاكو كيما هكا. دوك هنا التزيين الشوكولا اللي قلت لكم عليها، ها يدي حوالي كما نقولوها une tablette de chocolat، وكما نقولوها هي كدا فيها، ما على كدا فيها طابله. لا خدمتو بتاع البضاضه تاع ال glaçage، ديروا 100 غرام 50 غرام حطوها، والاخرى ارحوها. وانتم واش حبيتوا يعني، تحبيتوا تكثروا كثروا على روحكم الشيكولا. انا كما لهنا كثرت يعني الشيكولا، درت كثر على 50 غرام. التزيين في يديكم يعني، تحبوا تكثروا تحبوا ما تكثروش. انا هنا نحبوا بالشوكولا بزاف، عندي بنتي واش نقول لكم في الشوكولا راهي هبال، ونصيب كلش شوكولا، اي gâteau chocolat. voilà كيما هكا نغطي له السطح كامل بالشوكولا. شوف هكذا. دوك نخليها شوية ساعة ونقطعو. شوفوا كيفاه حتى شوية يحكم روحو هذاك le glaçage ونقطعو معكم. شوفوا هنا بعد ما برد وقطعته، شوفوا الكمية الله يبارك قد ما خرجت ما شاء الله. شوف دوك نشوفوه في صحن التقديم. هذه هي الكيفية تاعنا تاع نهار اليوم. شوفوا كيف جات الله يبارك ما شاء الله، والخفه ما نحكي لكمش يعني ما شاء الله، يحمر الوجه وسهل للخدمة، يعني ما يديش وقت كبير ولا يدي يعني لوازم بزاف. ان شاء الله تعجبكم الوصفة، وما تنسونيش من الاشتراك وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. ومع السلامة، في امان الله.